كثير بنتساءل شو أطيب أكل في العالم، شو أكثر أكل بنحبها. برنامجي أذكى أكل في العالم رحلتي في هالدنيا كلها نكتشف شو فيها أكل زاكي. ولاحظت من خلال رحلاتي إنه بعض الشعوب بتكون بتحب أكلها عن جد أكثر من أي أكل تاني في الدنيا. بعض الشعوب ممكن تكون متعصبة للأكل اللي بتاكله بشكل يومي ومتربية عليه. يعني مثلا لو سألنا واحد إيطالي شو أذكى أكل في العالم أكيد حيقول لك بيتزا ولا باستا. لو سألنا أمريكي ممكن يقول لك برجر ولا دجاج مقلي. كلنا بنعرف قديش الهنود بقدسوا وبحبوا البرياني والكري تبعهم حتى في الدول العربية. لو سألنا عراقي أكيد حيقول لك دولمة ولا قوزي. لو سألنا مصري أكيد حيقول لك كشري أو طرب مثلا. لو سألنا سعودي أكيد حيقول لك جريش ولا كبسة. لا لحظة، سعودي يمكن يقول لك البيك هو أذكى أكل في العالم. والله فيها وجهة نظر، لكن مش هون الموضوع تبعي. السؤال اللي بدي أطرحه هو مش شو أذكى أو أطيب أكل في العالم، هو شو أقوى أكل في العالم. شو الأكل القوية اللي لو أكلتها بتتعب؟ تاكل الأكلة بتخلصها بتحس حالك طالع من حرب، طالع من معركة، طالع من خناقة. أكلة بتنسفك نسف. أقوى أكل في العالم هي هاي. يخرب بيت المنظر يا أخي، يخرب بيت المنظر. أنا باسل الحاج، واليوم رح نسوي مع بعض المنسف على الطريقة الأردنية وعلى أصوله. أكلة المنسف باختصار هي رز ولحمة زي كتير أكلات عربية، لكن وين جبروت المنسف؟ وين الإشي اللي بخلي المنسف أقوى أكلة في العالم؟ مكونين رئيسيات بدونهم ما في إشي اسمه منسف: الجميد الكركي والسمنة البلدية. حيخلونا من السمنة البلدية لأنه لو فتحناها حنتوتر، حتى حتطلع مش حنعرف نكمل تصوير. زي طلعوا كيف مسكرها أنا، طلعوا زي اللي جايب ممنوعات. المهم نرجع للجميد، والجميد لازم يكون بالأساس بهذا الشكل. هذا هو الشكل اللي بيعملوه في الكرك اللي هو الجميد الكركي. ليش اسمه جميد كركي أو منسف كركي؟ لأنه مدينة الكرك في الأردن هي اللي اخترعت الجميد، وهي التي يدين لها العالم بهذا الفضل إنها طلعت لنا اختراع المنسف. لما نحكي منسف صح ومنسف على الأصول لازم تكون بدايتنا من هذا الحجر. الجميد طبعا معمول من الحليب، بتنشف بتملح، بنحفظ بطريقة معينة عشان يعطينا حجر يابس. هذا الحجر اليابس لازم نحوله لسائل عشان نطبخ فيه المنسف. اكيد مش رح ناكله زي ما هو، ولا رح نحطه في الفرن، ولا رح نفتفته ونعمله بودره ونشمه. مش كوكايين هو يا جماعه، اقوى من الكوكايين هذا. عشان نحول كور الجميد من حجر الى سائل بنكسرها وبنخلطها في المي وبنضربها في الخلاط لحد ما تتجانس كتير وتصير عندنا هيك سائل. هو هذا الجميد اللي بدنا اياه. الجميد صار جاهز عندنا، الحين نبدأ في عملية سلق اللحمة. ولما نحكي منسف بنحكي عن لحمة الخروف ومش أي شيء تاني غير الخروف. بعيد وبكرر، لحمة قطع كبيرة عليها دهنتها لساتها ما بتنشال منها الدهنة، من لحمة الخروف وليس أي كائن تاني غير الخروف. منسف دجاج، منسف سمك، منسف جمل، منسف ديناصور، منسف أخوك صغير، ما بنفع. لحمة خروف، وأي شيء تاني تتفهموا انتم مع الشعب الاردني، انا ماليش دعوه. لحمه الخروف يا جماعه احلى لحمه حيوان ممكن تتاكل. ليش حسيت حالي بسب عليه؟ لحمه الخروف يا جماعه احسن لحمه الواحد ممكن ياكلها، لكن سبحان الله الكمال لرب العالمين، ما في شيء في الدنيا الا ناقص. المشكله الوحيده بس في لحمه الخروف انه فيها شويه زنخه، فيها شويه زفر. كيف نتخلص من موضوع الزفر هذا في المنسف؟ هو انه بنسلق اللحمه في مي بارده بدون بهارات بدون ملح بدون اي شيء. حتى المي راح نتخلص منها بعد ما توصل المي لبعد درجه الغليان بشويه. الزفر راح يبدا يطلع من هاي اللحمه. بنصفيها، بنتخلص من المي كلياتها، وبنغسل قطع اللحمه نفسها كتير كويس بالمي. وهيك الجميد صار جاهز واللحمة كمان صارت جاهزة. الحين اجى دور المكون السحري اللي بدونه ما في منسف: السمنة البلدية أو الدهن العربي أو الدهن الحر. إيش بتسمى في بلدكم؟ له مسميات كتير في الوطن العربي، ما بعرف هاي الشغلة كيف ما مش ممنوعة دوليا. أنا الحين مش فاهم. الواحد شغلة يا إلهي، الواحد بشمها بحس حاله تخن. والله بتستنشق كالوريز. بالله تعال شم ريحتها. على الجيم، على الجيم على طول. لا فعلا ريحتها مرة قوية. يعني بدك تعمل منسف بدك تستخدم سمنة بلدية. تقعد تعمل لي منسف بالزيت وبالزبدة أقوى أكل في العالم. هاي حرام، بدنا نعملها بشيء يليق بها. طيب عشان كده أظن يسموها المنسف عشان تنسف الواحد، صح؟ حتنتسفوا إن شاء الله. قبل ما انسى المقادير، مقادير المنسف: كرة الجميد قديش حجمها، قديش نحط عليها مي، قديش نحط رز، قديش نحط لحمة. فهذا الموضوع كلياته. وكمان لو ما عندكم كور الجميد او احجار الجميد ايش ممكن نستخدم بدالها. كل هذا الكلام رح نحكيه على انستغرام عندي. اذا عندكم اي سؤال على راسي على راسي. بنحط السمنة على النار، بنستناها لحد ما تدوب وتسخن. بننزل عليها شرايح البصل، رشة ملح صغيرة، وبننزل البصل بنضل نقلبه لحد ما يطرى. وبعدين بننزل عليه اللحمة
واللبن والجميد اللي حضرناه، اللحمة رح تنسلق باللبن. ممكن نضيف على الجميد تبعنا شوية هيل، شوية بهارات منسف إذا متوفر عندنا، مش أهم شغلة في الدنيا لكنها بتعطي المنسف هيك طعم زاكي شوي. ولو حسينا إنه خلال فترة الطبخ منسوب الجميد قاعد بنزل عنا وصار ثقيل شوي، ممكن نخففه بلبن عيران. تعرفوا لبن العيران بعطي مع المنسف نكهة روعة، هيك بعطيه حموضة بتجنن. في بعض الناس أو بعض الأماكن بسلقوا اللحمة بالمي بعدين بحطوا عليها الجميد. عبقرية فكرة المنسف هو انه اللحمة نفسها تنسلق مع الجميد نفسه. ليش؟ خلينا ندخل فيها شوية فيزياء وكيمياء. اللبن او الجميد هذا ايش هو بالاساس؟ لبن، واللبن ايش يعتبر في الاكل؟ ايش بنخلط مع المشاوي مع الدجاج حتى لما نشويه عشان ما ينشف؟ لبن، لانه بيعتبر مادة مطرية. لكن مشكلة اللبن انه ما بيستحمل درجة حرارة عالية او يعني غليان لمدة طويلة، فما بنقدر نطبخ اللحمة فيه. بالعادة في اغلب اكلات اللبن بنطبخ الشغلة اللي بدنا نحطها في اللبن لحاله بس تستوي بنضيفها على اللبن. لكن في المنسف ولانه رح نستخدم الجميد اللي هو كان لبن لكن تغيرت خواصه وصار بيستحمل درجة حرارة كتير عالية، فاحنا رح نسلق اللحمة بالمادة المطرية اللي هي اللبن. فمش بس رح تطلع لحمة طرية كتير كتير، كمان رح ياخد من طعمة اللبن لأنه انطبخ فيه، وهذا اللي بيخلي المنسف أقوى أكل في العالم. بعدين مر ساعتين تقريبا على اللحمة وهي قاعدة بتنطبخ في الجميد. المفروض انها استوت، لكن عشان نتاكد كيف نتاكد المنسف تبعنا صار جاهز، في عندنا مؤشرين رئيسيات. اول مؤشر انه جرس البيت يرن، لانه الجيران راح يجوا عندنا على البيت يحكوا لنا ايش عاملين منسف. يا جماعه الريحه مش بس حتعبي البيت اللي احنا فيه، مش بس حتوصل للجيران، حتوصل للشارع الثاني كمان. قاعد بمزح. ليش في ناس اجوا؟ ما عليك شكله الحارس يبغى الراتب. كمل ما حد. والله حارس ما بده راتب، بده منسف الحارس هذا حبيبي. ثاني عامل انه نتاكد انه الجميد تبعنا بالطعمه وبالكثافه اللي احنا بدنا اياها. هاي كيف نتاكد منها؟ بدنا ندوق. تعالوا هات الكاميرا امير، تعال دوق. ايش الاخبار؟ كيف اللحم حيكون؟ في قلبك. ابغى اكل والله. يلا. وهيك الرز صار جاهز، الجميد جاهز، واللحمه طبعا جاهزه. قطعنا بقدونس وحمصنا المكسرات. هل المنسف تبعنا جاهز للاكل؟ لا، لانه واحدة من اهم خطوات المنسف هو كيف نصففه على الصينية او على الصدر اللي قدامنا عشان يصير قدامنا صدر منسف. حبايبي يرضى عليكم تفشلوناش قدام الشعب الاردني. منسف يعني صدر منسف، صحن منسف، علبة منسف، سندويشة منسف، سوشي منسف، ما بنفع. المنسف يا اما صدر يعبي العين يعبي الدماغ، يا اما لا. اول شغله بتنحط على صدر المنسف هو خبز الشراك او خبز الصاج او اللي هو الخبز النحيف. هذا الخبز النحيف اللي زي هيك بننزل شويه جميد فوق الخبز وبنحط عليهم الرز. طبعا ايش الرز المستخدم في المنسف؟ هو رز مصري. كيف بنعمل؟ زي اي رز مصري في الدنيا، مش هنقعد نشرح. طيب حاضر. كيف بنعمل رز المنسف؟ رز مصري بتشوح مع السمنه البلديه نفسها المجنونه هديك، وبعدين بنحط عليه ميه مغليه، شويه كركم ممكن عشان اللون، وخلص خلص الموضوع. لكن اذا عندي نصيحه وحيده فهي انه ما تكتروا الملح على الرز، لانه الجميد تبعنا راح يكون مالح، اصلا اللبن نفسه مالح، فحتى ما بنملحه بطريقه كبيره. وطبعا بنرجع نحط جميد كمان مرة فوق الرز وبعدين بنحط فوقيه اللحمة. هيك المفروض إن خلصنا. حطينا أول شيء الخبز، فوقه شوية جميد، بعدين الرز، فوقه كمان مرة جميد، بعدين اللحمة فوقها كمان مرة جميد. بس ما خلصنا يا إخواننا، هذا منسف، ومنسف بدون راس ما بيعبي الراس. واخر خطوه بنزينه بشويه لوز وبقدونس مفروم عشان يعطينا هيك لون حلو. كمان مره خبز شراك. واخيرا هيك بنقدر نحكي المنسف تبعنا صار جاهز. يا اخواننا والله الاكله عقد ما هي ايش بحكي اقوى اكله في العالم، لكنها مش صعبه ابدا. اهم اشي فيها يخرب بيت المنظر. معلش يا جماعه والله منظر صدر المنسف الواحد ما بيعرف يحكي قدامه. كل اللي كنت بدي احكيه انه اقوى اكله في العالم، ومش بس اقوى اكله في العالم، والله واحده من اطيب الاكلات اللي في الدنيا كلياتها. بسيطه، خطوات بسيطه. اهم اشي هم المقاديرين هدول مقادير ايش وبعدين مع المقاديرين هاي اللي مش راضي تزبط من الحلقه الماضيه. هم اثنين بلا قلب الدماغ.
هم الشغلتين هدول، الجميد الكركي والسمنه البلديه، وخطوات بسيطه زي ما شفنا. طيب بدون كتر كلام، عشان المنسف يضل سخن ما يبرد، هذا المنسف انعمل مش بس عشان يتصور، عشان يتاكل. وايش انا قلت في اول الحلقه؟ هاي الوجبه وجبه بتتحداك، واليوم في من يتحداها. شباب تسلم يدك اول شيء حبيب. يعني انا الصراحه يا جماعه خلف الكاميرا جالس اتعذب، وامير هنا خلاص والله انا ما عمري دقت ومستعد، خلاص مستعد افترس ابوي. طبعا يا جماعه تجربه المنسف ما بتوقف بس على كيف ينعمل، كمان في كيف يتاكل، في عادات وتقاليد لاكل كمان؟ المنسف كمان. وهل رح يخلص هذا الصحن ولا لا؟ نشوفها في قناه لفتنشيت. انا هون بقدر احكي لكم. تصبحوا على خير وبس. وبكل بساطه هذا كان المنسف الاردني. احكوا لي في التعليقات شو الاكله اللي نعملها المره الجاي، واللي رح يعمل منسف اردني وياكل اقوى اكل في العالم يا ريت برضه تحكوا لي كيف طلعت معاكم، واذا عندكم اي اسئله زي ما اتفقنا على انستغرام. صحيح نسيت اقول لكم شغله رئيسيه، اللي باكل منسف ايش بيجي بعد المنسف؟ صحن كنافه. وبس هذا هو المنسف يا اصدقاء. اعملوا منسف بالجميد الكركي والسمنه البلديه، وحلوا بعديها بصحن كنافه، وملعون ابوك يا كالوريز.